جاء في صحيح من حديث عبد الله بن الحارث أنه قال: كنت واقفا مع أبي بن كعب فقال: إن الناس لا تزال أعناقهم مختلفة إلى الدنيا. قال عبد الله: قلت نعم، أي قلت لأبي نعم. فقال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يوشك الفرات أن ينحسر عن جبل من ذهب، فإذا سمع به الناس ساروا إليه، ويقول الذي عنده: لئن تركناه لهم ليأخذوه، فيقتتلون عنده، فلا يكاد ينجو منهم أحد، يقتتل عنده 99 نفسا، من كل 100 99 نفسا. هذا الحديث إذا أتينا بلا حديث آخر كذلك في الصحيح، قال عليه الصلاة والسلام: يوشك الفرات أن ينحسر عن جبل من ذهب، فإذا سمعتم بذلك فلا تذهبوا إليه، يقتل عنده من كل 100 99. هذان الحديثان ولهما شواهد أخر، وإن كان هما في الصحيح لكن شواهد أقصد تؤيد المعنى لا تؤيد السند. هذا كله أخبر عنه النبي صلى الله عليه وسلم. بعض ألفاظ الحديث كنز، وبعض ألفاظ الحديث جبل. قال الشراح: كنز وذلك حاله قبل أن يكشف وأن يحصر عنه، وجبل باعتبار كثرته، وجبل باعتبار كثرته. متى سينحسر الفرات عن جبل من ذهب؟ صنيع البخاري رحمه الله في صحيحه، وهو يرتب الأحاديث وقد صنعها بنفسه كما هو معلوم، صنيع البخاري يدل على أن الإمام البخاري رحمه الله يرى أن ذلك متأخر جدا، أي عند قرب قيام الساعة، عندما تخرج النار التي تحشر الناس، أي قرب المحشر. وصنيع بعض العلماء وأيده القرطبي رحمه الله في التذكرة إلى أن ذلك يكون زمن نبي الله عيسى عليه السلام، في الزمن الذي ينزل فيه نبي الله عيسى عليه السلام. وقالوا إن المنع من كون الإنسان يأتي إلى ذلكم المكان أن هذه الأمارات دليل على قرب المحشر وعلى فناء الدنيا، فعلام النفوس تقتتل على المال وهي أصلا الدنيا مدبرة فانية ذاهبة مؤذنة بزوال، فإن من أخذه سيندم. لماذا؟ لأن المال سيفيض ولا يجد أحدنا أين يعطي ماله، كما دلت على ذلك الأحاديث الصحيحة. فهؤلاء العلماء الأجلاء يرون أن ذلك متأخر جدا. من يقول بالأدنى يقول في زمن عيسى، ومن يقول بغير ذلك يقول عند قرب قيام الساعة، عند قرب النار التي تسوق الناس إلى أرض المحشر التي تخرج من قعر عدن. كذلك يترتب على هذا أن بعضا من الناس اليوم ربما يأتون للأحداث الجارية في زماننا هذا، فهم تعجلا للساعة وما سبقها من أشراط مما يؤمل يحاولون أن يسقطوا تلك الحديث على ما يحصل في العراق أو فيما جاورها من الدول. لعل الساعة تقترب، لعل أحداث الملاحم تأتي، لعل ومثل هذا لا يمكن أن يقع بمجرد السعي والطلب، فإن الله عز وجل لا يعجل لعجلة أحد من خلقه، لا يعجل عز وجل لعجلة أحد من خلقه. هذا الذي ينبغي أن يتنبه له كل أحد. وأنما قضى الله سيكون، لكن متى سيكون؟ سيكون في وقته، سيكون في وقته وفي زمنه الذي عينه الله. ولو حرص الناس وجبلوا عاطفة وازدادوا عملا على أن يأتي تلك الأمارة، تلكم العلامة، لن تأتي قبل الحين الذي حدده وعينه الله واختاره وقتا ومكانا أن يكون تلك الأمارة فيه.